هذا البنات راه كنت دويت لكم عليه بالحق في التيك توك. هذا ال produit هذا خديته من تركيا. الدور ديالو هو بحال مقشر ديال فروه الراس. راه انا ما فهمتش هادشي مكتوب بالتركيه، ولكن قلبت عليه، هادشي اللي لقيت هو مقشر ديال فروه الراس. راكم عارفين مع الوقت ومع les masques والحمامات ديال الزيت ولا شامبوان حتى هما les démêleurs، الشعر كيتخنق، و surtout ديك هذيك ديال الشعر، الجلدة ديال الشعر كتخنق بزاف كثرت les produits. فمره مرة، سواء مرة في السيمانة ولا مرة في 2 سيمانات، ما تكثروش منه بزاف. حاولوا انكم ديروه غير الفروه ديال الراس ديالكم كديروه. ومن الاحسن انكم les longueurs ديروا فيهم un masque، سواء هذا اللي وريتكم ديال بونتين الا كنتو مزروبين وما عندكمش الوقت تقادو ماسك، ولا ماسك طبيعي كديروه في les longueurs، وفي les racines كديروا هذا. ملي كتساليو كتخليو غير واحد جوج ثلاثة ديال الدقائق. هادشي اللي مكتوب هنا. انا شي مرات ها انت دقيقة حتى لجوج كاتبين، انا صراحة كنخلي ديك 5 ديال الدقائق وكنغسلو، وكتحس به باللي شعرك.